ما كان. شغل بزاف هو اللي جابهم، ومن بعد وبقاو يجوا لهنا. عباك هذو اللي زادوا العام الجاي يجيو للبلاصه هذه بدل. يبقاو هنا. اللي زادوا صغار الفروخ هذو يجوا لهنا. والكبار. والكبار يكملوا، هو ثاني يعاودوا يوليو، يعني ولا يجيو quelque part قدامهم. bagage.